الاخر، ما تخلي حتى وحده تقول لك ما تقدريش، ما تجيش عليك، ما تساعدكش هاد العفسه، ما شكيش توصلي المشروع هذا صعيب عليك. ما كان ما دخلها فيك، ما كان ما دخلها فيك. تقدري تنجحي، تقدري تخدمي، انت اللي عندك حرفه، عندك صنعه، طوريها، نجحي. ما تقوليش هذيك بعيده ولا راني حابه نفتح حانوت كش نهار. ايه، تقدري تفتحي حانوت كش نهار. انت خياطه، راني حابه تولي عندي l'atelier، تقدري تولي عندك l'atelier تاعك. خدمي، طوري من روحك، اتعلموا. شوفوا، طيحوا وتنوضوا، طيحي وتنوضي. اي مرحله راكي فيها، اي مرحله، اللي راكي في ال divorce، اللي راكي في nouveau mariée، واللي راكي حاصله في الدار، اللي راكي في مرحلة مادية صعيبة، اللي راكي في المرض، هادو كاع نقدروا نجوزوهم. بين ليلة ونهار يقدر يتبدل كلش. بصح كي تبدلي تخمامك، لو كان تقعدي تخمي في la négativité ما كيش حت avancer. تقدري، وبالك ماشي اليوم بصح غدوة، ولا ماشي غدوة السمانة الجاية.